هاي شنو؟ اوه، هذا صاحبي الوحيد كان يبيع لي بلاش خطيه، طبعا من وراي عزل، قلبه مكتبه، اقفص عليه يوميا. هسه شلون؟ انا لازم اخابر صاحبتي. خل اشوف رصيدي يكفي لاجراء مكالمة؟ اوه، مو قلت لكم طلعت هاي ان رصيدك هو نصف دولار. خوف، شلون لعت؟ لازم اقفص له على واحد. ايه هاي خوش صيده، بلكي يعبي كارته ب 30. اي يلا يلا راح يطب للحله. اي يلا يلا. اتردد امام الهدف، افلت، تخلي شبكة، بلكي يعبي ب 30، ان رصيدك هو $0. واو. سبحان الله، محل ثمين ما بي ولا واحد، وينه ما تفرهدش؟ يا يابا يا ابوي، شنو هاي؟ دي يبا قتلتني، خرعتني، مو بس خرعتني، شوف قلبي يدق زين، يدق زين، لا تحسبني قتلتني عبالي شنك مولده يا معود، مثل هاي المولده تورور تورور، صوت المولد حياتنا قبلناها تورور. قل لي وين ابو المحل بعد عمك؟ تفضل عمو، انا ابو المحل. شو امه وين؟ عمو انت ابو المحل؟ اي ابو المحل. برك زعطوط عايبين بيك هاي المالية كلها. شنو انت صدق عند ابو المحل؟ طبعا عمو طبعا. انت تدور هذا المحل؟ طبعا كل الشغلات هيك يجي. ما شاء الله ما شاء الله، اي ظلت مزعطه في المحلات. الضحك بعد عمك عندي طابوقه. طابوق شنو؟ طابوق موبايل، ايش ماله؟ موبايل. إيه. عمو نسيته، مو هذا قديم. إيه احنا ناس قدماء. اريد لي كارت ابو العشرة. كارت شنو؟ كارت هذا ماله. عمي شنو رايك لو اعطيك دمعه؟ اوه قضينا عمرنا نبكي، شو اسوي بالدمعه؟ شوف عيوني غورقت من البكي. عمي مو بكي، دمعه جهاز، كل شيء الحكي بيني وبينك، كل شيء شوف بيه. وتك تك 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 تك. شنو رايك؟ شنو كل شيء بيه؟ يعني لا ولا قام مقول وانا بدعة واتخزع. عز اعطينا كارت ابو العشرة، يلا. العفو، هسه توني بعت اخر كارت. ابو العشرة بعت. امرنا والله، اعطينا ابو العشرين. ابو العشرين هم قبل ربع ساعة خلاص. شوف الحظ، شوف الفقر. عمو شنو رايك لو اعطيك ابو 30؟ ابو 30؟ اي عمو. ايش كثر قيمته؟ قيمته بالعراقي يعني يسوي 45,000. 45,000؟ بس نفس الشيء عاد بيدك. 45؟ اي عندك؟ لا طار التقاعد هاي 25. اي ايش خاف فرقها بعد عنك، خاف لازق وياها واحد. ماكو؟ وهاي 10. 35. 35 ايش قد؟ 45. 45 هاي؟ لا هاي 35. خوش. بعد 10 بعد 10. تعرف؟ اي عرفت. قلت غشمرك عبالي زعطوط. وهاي 5. ايش احس سلايه من قلبي تطلع. صار ايش كثر؟ هاي صار 40. 40. عم هذا راتبك؟ اي عم انت قاعد هذا. قاعد. اي فركه عم فركه، خاف لا تشوي وحده. ماكو. يما هاي 5. 45. 45. اعطيني كارت. اعطيك كارت بال 30 مو؟ اي. عمي شنو رايك لو اعطيك جهاز دب؟ دب يا عمي شافينا شرك احنا والدب شنو كذا مرحبا. لا خلينا. عظيم. لا. يبقى عندك 40 سنة. 40 ايش بان عندي؟ انا قاطع كرنك ما طول لي شهرين بعد. يلا. لا هذا زايد عليك. العمر طول العمر. رحم الله والديك، تعطينا الكارت بعد. يا عمي. ما شاء الله محل ثمين وحاطين به هذا الزعطوط. اي شنص كذا. لا وادم عندها فلوس، وين توديها؟ تخلي الجهاز يلعب بيها. لو اخذ لي من هذا ابو الدمعة مثل ما قال عليه هذا الزعطوط يطلع كل شيء وكلا شيء واتفرج عليه. لا عيب، رجال كبير انا مش مال دمعه. اجهزة ثمينة، خلينا نبيت هذا الزعطوط. وين رحت بويته؟ وين؟ والله عمو. ها كارت ابو 30. اي كارت ابو 30 مجانا منطيه من بيت الخلفك، كان مش اخذت 45 نص التقاعد اخذته. خابر منه بعد شهرين ولا يهمك. ولا يهمني؟ ابد. ايه ما شاء الله، شكرا لك. اشكرك عمو. في امان الله. الو مع السلامة. سلم لي على ابوك. الله يسلمك. ما شاء الله، دير بالك على المحل مو شيء. دلل عمي دلل. هاي شلون ورطه. الله يساعدك عمي. هلا عمي تفضل. بلشت تدخل لي هذا الرقم مال الكارت. والله عمي كان بطل يعني، بس اعذرني عندي شغل. تغسلت يلا عنده شغل. اللي يقول هسه السفن مالته غرقانه، هي كلها عطاله بطاله. انا ما اعرف بس خطيه، لو اعرف ادخل الكارت. يما ايش بك حجي؟ هو هذا ال double قال ابيع لك اياه، بس هذا مو بالكاميرا ابو ثرب. حجي احكي ايش بيك شكو؟ عمي هذا شلت النايلون مالته، بس ما اعرف ادخل الرقم بعد عمك. ما تعرف تدخل الرقم؟ اي والله. صار. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ يا هلا. يا اخي دخلت انا اشتريت موبايل جديد، شلون يدخلون الرقم مال الكارت؟ ايدك بيدي، هم انا ما اعرف. صدق؟ بس هذا الخير راح انا بس الطريقة يعني. اي هسه الطريقة هسه اعلمك. نجمة؟ الطريقة. نعم. باوع النجمة. إيه. هاي الطريقة. بس احكي نجمة. بصوت عالي بلا زحمة. اي نجمة. ليش بصوت عالي؟ شو تشرح علينا انت؟ لا لا العفو. يا على مدام. اسمع. فلوس الكارت طلعت. اسمع عمي. ايه. نجمة. إيه. واحد. أعرفهم ذي. اثنين. ثلاثة. نجمة. لا نعرفها، نحكي بصوت عالي ارجوك. ها؟ نجمة شكو مو على مدى احفظ الطريقة؟ انت ملزيت روحك ويانا؟ يا طبخ قل لي لا طريقة. مو شوي سمع ثقيل. كان بعد عمك الدنيا هنا. لا، لا، والله لا زحمة عليك. لكن زحمة ماكو. إيه، رد لي اياه. اعطينا حاج، اعطينا خلينا هذا نسوي بالمفتاح. سويت كبير. إيه، خلينا نسوي بالمفتاح باوع. هاي تحك الرقم. إيه. باوع عمي. إيه، نجمة وقمر راح اشوف. اي في نجمة لا، قمر. بس نجمة. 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 واحد اثنين ثلاثة نجمة. اسمع التوحد. إيه، نعرفهم. زين. نجمة واحد اثنين ثلاثة نجمة. مو انا افرز الزلمة ما يسمع. نجمة، شرطة النجمة. يلا عمي يلا. ضحك انت شنو؟ اسمع هاي هسه شنو تدخل؟ ثلاثة. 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 افتهمت يابا. سبعة. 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 رحم الله والديكم. شنو صدق؟ دخل حجي خلي نسوي. يلا. تسعة. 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 واحد. واحد. خمسة. خمسة. صفر. صفر. ستة. دقيقة دقيقة، ورا ستة شنو؟ يا اخي شبيك مستعجل؟ حجي، ما فهم الرجال على كيفه. إيه. انت شو حاط روحك؟ يلا ستة. ستة. صفر. ثمانية. ثمانية. أربعة. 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 ثلاثة. ثلاثة. اوقف الاخير انا هذا ايش قد هو الاخير؟ الأخير ثلاثة. ثلاثة. انا بيدي ادخل الاخير. ثلاثة دقيقة على كيف خلينا نشوفها. الاخير ثلاثة. ها هي؟ دو شباك. يا اخي مو باردة دينا. هذا شباك، لا خلي هواء ذيب يدخل عليه. عنده شباك. هذا دوس شباك. ال OK. هذا ال OK قبله. حلو، طلعت لي هاي من صوت المنشول. اما رصيدك هو 36.5 فلت. هسه ادوس ال OK. اي حجي دوس ال OK. OK. طقيت. اي بعد خالد احكي غردي. ها ايش بيك؟ شو تقول؟ احترقت. تركت شو؟ حريجه صارت عندي. شنو احترقت حجي؟ هي تقول احترقت. هاي البت هذا. اي هاي البطاقه تقول احترقت. لا حجي اخاف نايمه نحسانه. دوقف هسه راح اشوف لك اياها. شنو؟ تقول بطاقة محترقة مالتك حجي. بطاقة؟ وين لاقيها بالزبد؟ محترقة؟ ايه. 45,000 دينار. ايش ما حاطط انقلب انت قاعد. احترق انت قاعد. واحترقت البطاقة. اي حجي. وما حرقني الا هذا ابو بريص قتلني هذا ايش ينطنط نطنط. الحقني ابوي.